سيداتي وانساتي سادتي، نروح مباشرة bien sûr للشوط الثاني والجولة الثانية الخطيرة، والمعركة راهي كبيرة والمنافسة راهي حادة bien sûr ما بين الأسرتين. الأسرة اللي تمثلها bien sûr الأولى oui انتصار مع الأم تاعها نصيرة، والأسرة الثانية لجولة من مدينة بشار، وبقوة ومعزمين يروحوا إلى أكبر عدد ممكن من المراحل باش يتحصلوا على 100 مليون سنتيم. أنا أقول لكم حظ سعيد للجميع. قبل الدقيقة هذه، شوفي فيا، شوفي فيا يا انتصار، قبل الدقيقة، قبل ما تروحي، واش رايك في الوجبة هذه؟ déjà خاطش على بالكم بلي الوجبة واش راح توجد؟ ايه، spaghetti. spaghetti. bolognaise à la sauce. يا سلام، la mamie العالمية هذه هي. دقيقة واحدة، على بالكم واش تجيبوا، على بالك واش تجيبي. هل أنت مستعدة؟ يلا go. بابا بابا ما مساتش الماء، حطت أول حاجة اللي دارتها، حطت على الماء باش يولي يغلي، بصح دوك يقعد دقيقة يغلي، يقدر يفيض علينا الماء. حذاري، 53 ثانية، 52 ثانية. زيدي واش نجيب؟ زيت زيتون، ملح، فلفل كحل. 48 ثانية. زعترة، رند، ثوم، بصل. 45، ما تنساش. طوماطيش. الزعترة، 43 ثانية، 42 ثانية، 41. أمي العزيزة، ما تجيش لهنا، قعدي تما، قعدي تما يا أمي العزيزة، ما تجيش، ممنوع عليك منعا باتا، راهي تسمع فيك يا نعناع. بلا لا تتحركي يا أمي العزيزة. النعناع ما تنساش، 30 ثانية. الطماطم حاضرة، الزعترة حاضرة، الزيت حاضر. الملح والطوماطيش تاع البطاطا. الزرودية، الجزر وما أدراك ما الجزر حاضر كذا، 22 ثانية. زيدي. زيت زيتون جبتي. الرند ما جبتش، الرند، الرند، الرند. الرند حضاري، الرند حضاري، بابا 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 بابا، الثوم، البصل، 12 ثانية. هذا الفلفل حار، 12، 9، ما تنسايش المقارون، les pâtes، يا بابا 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 بابا، خلاص على بالك نفسي تنقطع لك بابا. ايادي في السماء، ايادي في السماء، مجالي مليح، ايادي في السماء، ايادي في السماء، يا حدارة هكذا، وش بك يا باهية يا باهية يا باهية؟ كاميرامان يديك في السماء، ما كاش الهضرة دوك مع صحاب. bon، على بالك بلي درتي لي ليا الضغط، على بالك. comme toujours، comme toujours. درتي لي الضغط، انا خلعتيني، قلت السباغيتي صح قريب نسيتها. comme toujours، وقلت لها. انا عاونتك، هيا معليش معليش، عندك 15 دقيقة، 15 دقيقة يا انتصار، 15 دقيقة، وال 15 دقيقة هذه بعدها راح تتحدد الأمور وتكون المنتصرة طبعا في هذا البرنامج وهذه الحلقة هل هي bien sûr ناصرة الأم ولا خير الأم؟ انطلقي يلا. 14 دقيقة 58، والوقت bien sûr كما العادة يبدأ يتدفق بطريقة عادية، يعني بطريقة طبيعية، الوقت راهو يمشي بطريقته طبيعية. حذاري، حافظي على زيدي الفرن وغلقي بزاف بزاف الماء. هاي بدا الاجرام الطبخي. زيدي الفرن، ديري في الفرن الكبير. هذا هو الكبير. زيدي الفرن. هذه 14 دقيقة و33 ثانية. طبعا التوتر ظاهر على قسمات وجه انتصار، في وجهها تحس باللي راهي متوتره، هذا هو التوتر، هذا هو العمل. الشوط الثاني صعب جدا، حذاري حذاري ثم حذاري، كل حاجه محسوبه، كل حاجه بالوقت، كل حاجه بالثانيه، كل حاجه بالدقيقه. 14 و12 ثانيه، 14 و10 ثواني و9 ثواني و8 ثواني. شوف انتصار راهي تنقي بواحد الطريقه، يعني راهي زايد. روح مجالي مليح، شوف غير تجي رايح تعاودوا لي، غير تجي رايح تعاودوا لي، وبعد غير تولي تجي رايح ما تفهم والو. روح مليح ولا ما نروحش؟ قولي لي يا انتصار، قولي لي يا انتصار. عندك هنا ديري زيت زيتون. هاي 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 متوترة، قولها ما لا تتوتري. ديري برقع ديري. أمي نصيرة قولي. ما تتوترش. قولي لها بصح. ما تتوترش. قولها لا تتوتري. لا تتوتري يا انتصار. voilà لا تتوتري، ساعات ساعات. خلاص نقي الثوم. ديري الزعترة وديري الرمز. انتصار. مركزة مركزة، ما كاش تركيز تركيز. ديري شوية أم نصيرة. c'est juste pour donner من أروع coaching في العالم. واش عجبني في انتصار c'est qu'elle est très propre et qu'elle respecte les mesures d'hygiène. انتصار اي حاجه ترفدها تشللها قبل ما ديرها في المرميطه تاعها، et ça c'est remarquable. الام جا مليح، المهم ما تنساش الام نصيره، bon روح جالي مليح. هاي 15 دقيقه و9 ثواني. دير غير الفوقاني. ايه خاص jamais يكون. خفي خفي. ويتدفق بطريقه طبيعيه. اسمح اسمح، راكي مسامحه الدنيا واخره. نديرو في الرقيق باش يطيب تمتم. سباغيتي la mamma mia العالميه ومونيكوك، يا سلام واش داير لنا. هادو كامل هاد الاعمال هذه وهاد المنافسة هذه bien sûr شكون وراءها؟ الحلقة القوية تاع البرنامج. ديري الثوم وديري الطوماطيش. كوكا.